السلام عليكم عائلة إيمانور فاشن، ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. محل إيمانور فاشن هو محل لبيع الملابس النسائية للمحجبات وغير المحجبات، اللي كيتواجد بشارع القدس بالقرب من la maison رونو وكافي فراغولا. ومرحبا بكم معنا. واللي نبغي نقول لكم هو جمعة مباركة ان شاء الله بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو. وكيف ما تعودنا ديما، محل ديال إيمانور فاشن يوم الجمعة كتكون عندنا الجمعة البيضاء، اللي كيمتاز فيها محل ديالنا انه كيدير des offres زويونين للعائلة ديالو. وفي هاد الجمعة هادي نبغيو نقدموا لكم هاد les manteaux هكا، هادو كاشمير، شي حاجة زويونه بثمن خيالي، ثمن ممتاز. البنات مرحبا بكم والف مرحبا، غير هو راه الكمية محدودة والثمن كما كنقولوا هوته، هاد المرة هوته ديال بصح. الثمن هو 100 درهم، 100 درهم البنات، لا غلا على مسكين. شي حاجة زوينة تدفي في هاد البرد. وهكا فيه واحد ال bouton هنا وكيجيب الحزام، هذا اللون الزيتي كاين فيه هادشي اللي كاين عندنا الزيتي والاسود، هادو هما الالوان المتوفره. كاين هاد اللون هذا وكاين هاد ال noir، ودرتو لكم بجوج طرق في اللبس. كيجيو زويونين، كيجي سخيخن، فيه les poches، فيه الحزام ديالو. 100 درهم البنات. والبنات اللي فايتين واخدينو عندنا راه عارفينو بشحال كان. دابا هذا الثمن تاع الجمعة البيضاء، غير سمحوا لينا وما تقلقوش علينا بالنسبة للناس اللي خداوه عندنا. وكاين عندنا حاجة اخرى عاوتاني. دابا قلنا غادي نعطيوكم ال manteau cachemire، خصكم شي حاجة ما تلوحوا على عنقكم، شي حاجة على راسكم في هاد الشتا. ما كيكفيوناش غير les châles ولا les foulards، كنبغيو شي حاجة هكا سخونه. مع تبارك الله هاد الايامات كاينه الليالي وجا البرد قاصح، الحمد لله. حنا كنرحبوا باي حاجة من عند الله سبحانه وتعالى، وكنتمناو هاد الشتا هادي اللي جات تجي على قد النفع ونتنفعوا بها يا ربي، تكون نفع ما تكونش مضره. كاينين هاد les capes هادو حتى هما فيهم ثمن مناسب. هادشي اللي كتشوفوه هو اللي متبقي عندنا في المحل، وتا هو بالنسبة للناس اللي خداوهم عندنا بكثر يسامحوا لينا. ودابا راه بمناسبة الجمعة البيضاء راه فيهم ثمن زوين. مرحبا بكم كاملين، بغينا كلشي العائلة ديالنا تدفى. وهاد les capes هادو راه deux faces، كاين هاد ال face هذا وكاين ال face الاخر، ها هو كيف ما كتشوفوا. يعني تقدري ديريه في هاد ال face وتقدري ديريه في ال face الاخر، لا بالنسبة للبنوتات لا بالنسبة les femmes اللي كبارين هكا. يعني غير هما البنوتات كيديروا ليهم طويات متنوعه. المهم البنات راهم عارفين كيفاش كيديروا ليهم. داز هذاك اللون turquoise مع بحال الزيتي، وداز هاد اللوين هذا فيه هاد ال rouge brique وفيه الباج، زويون الصراحه، زويون وسخيخن. وكاين هاد اللوين هذا فيه هاد turquoise هذا وداخل فيه بحال ال marron، turquoise داخل فيه بحال ال marron، ها هو اييه. وكاين معانا هاد اللون هذا ال marron هكا، ال marron foncé وداخل فيه الباج، اها. وها هو ال face الاخر ديالو كيجي هكا، كيجي في الباج. يعني تقدي ديريه هاد ال face، تقدي ديريه ال face الاخر. هادو هما اللوينات اللي كاينين فيه. المهم كلشي لوينات زوينين وكيمشيو دابا في هاد البرد كيتلبسوا هادو، كنلوحوهم حتى من فوق ال foulard وال châle كيجيو زويونين. المهم فاش ندفاو هذا déjà وريناه تقريبا بحال الاخر، نفس اللون. هذا حتى هو كيجي في هذا الزيتي هذا، بحال دابا هذا يجي رائع، يجي مع هذا. شفتوا كيفاش غيجي؟ شتيه فيه ال rappel ديالو، يجي زويون معاه، يجي خطير معاه. اها. وكاين عندنا هاد اللوين هذا، هاد البوردو هذا حتى هو معاه ال noir، كيجي حتى هو deux faces. كيجي هاد اللون هذا فيه بحال الزيتي وال bordeaux، وال face الاخر كيجي هكا بوردو، حتى هو يجي زوين. ال bordeaux وال noir كيجي زويون. شتي كيفاش غيجي؟ شي حاجة رائعة زوينه. والثمن ديالهم نبقاو في الثمن اللي هو صادم ولكن تستاهلوه. متتبعين ايمانور فاشن والعائلة ديالنا تستاهلوا، مرحبا والف مرحبا. الثمن هو 50 درهم البنات، بصح 50 درهم، ثمن رائع. شي حاجة زوينة البنات، هوته بمعنى الكلمة. غير سارعوا ومرحبا بكم، سارعوا. اللي بغات شي حاجة كانت بعيدة اولا ما مسالياش خدامه غدا الجمعة تسكريني وتقول لي عافاك اختي خلي لي هادي، خلي لي هاد ال cape، خلي لي هذا، راه مرحبا والف مرحبا. كيف ما العادة راه المحل ديالنا كيمتاز بالمصداقيه ديالو اللي بدينا بها راه حنا غاديين عليها، اللي خلينا ليها شي حاجة راه كتجي راه كتلقاها. وراه البنات يدخلوا les commentaires ويقولوا لكم شنو كاين. واللي نبغيوكم هي نقولوا لكم دعمونا ب like ديالكم باش نعرفوا هكا راه الفيديو عجبكم، وهاد التخفيضات اللي درنا لكم عجباتكم. يعني نبغيو نشوفوا like ديالكم ونبغيو نشوفوا les commentaires زويونين ديالكم، هكا كيكون حوار بيناتنا. وهكا اي حاجة ما عجباتكمش او لا عجباتكم غنشوفوها، وهكا نقدو نجاوبوا على جميع التساؤلات. وال partage bien sûr باش اي واحد كيهمو هذا الشيء يستافد. اي وحده تبارطاجي مع اختها مع صاحبتها، هكا العائلة ديالنا كتزيد تكبر وكيستافد الجميع. وبالنسبة لهاد les pantalons هادو راه شي حاجة زوينة. هذا القطيفه اللي كيقلب عليها كلشي. نبدا بالقطيفه لان دابا البرد كيجيو فيها هكا les poches، كيجي زويون هاد البونطالون سخيخن. ها كيفاش كيجي، ها ما كيجيش قابط على الرجلين، كيجي شوية عريض من التحت ما قابطش على الرجل. وكاين فيه اللوينات، كاين فيه ال noir والزيتي كنظن، ياك نور الدين؟ كاين فيه ال noir والزيتي. هو يسلم عليكم خوكم نور الدين. السلام عليكم خواتاتي، اهلا وسهلا، بارك الله فيكم، جمعه مباركة، اهلا وسهلا بكم، ونتمنى تكونوا بخير وهذا الشيء تكون ان شاء الله على قد النفع، ومرحبا بكم عندنا. كما قالت لكم ايمان، كيكون هاد القطيفه فيها هاد الزيتي هذا وفيها هاد ال noir، وراه كيجي فيها واحد الجويب داير بحال ما هكا. هانتي ايمان شوفي وريهم الجويب كي كيجي. شتي كيجي البونطالون هكا في ال noir، حتى هو نفس la coupe بحال الاخر، كلهم قطيفة وكلهم سخيخنين. كاين فيهم غير ال noir والزيتي، هادشي اللي بقى فيهم، وال rose و les tailles صغار، يعني كاينه من 46 وقل من 46. وبالنسبة للثمن كيبقى ديما الثمن مناسب ديال يوم الجمعة. راه الثمن هذا راه تقريبا راه اش غادي نقول لكم، راه قل باش من باش جاي. المهم الثمن ديالو كيبقى ب 100 درهم، 100 درهم البنات. وبالنسبة لهاد الجين هذا حتى هو، هذا هو ال cadeau ديال بصح ديال اليوم الجمعة ان شاء الله. هذا الجين اش غنقول لك، شي حاجة روعه كيجي ما شاء الله. اجي نوريوه للناس كيفاش داير. قال لكم نور الدين ها كيفاش كيجي slim. دابا كتبغيو هكا سريولات اللي تخشيو في les bottes باش ما يبقاوش مخربقين من التحت، كيجي slim، كتجي فيه هاد la bande هكا، هاد الخطيط هكا، شي حاجة زوينة. ها هو عن قريب، راه فيه من 36 حتى 44. هادو هما les tailles اللي متوفرة فيه من 36 حتى 44 ديال l'export. شي حاجة روعه، شي حاجة تاع l'export ما شاء الله، شي حاجة مخدومة. شوف كيفاش كيتيري، ها انت راه البنات كيتيري، راه الاستيك هنا ياك. هذا راه اش غنقول لك، اللي لبساتو بحال راه لابسه original، لابسه شي حاجة original. هاد الكميشات كي كيجيو فيه بحال هكا، داكشي شي حاجة رائعة البنات. والثمن حتى هو رائع رائع رائع، ثمن 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم الجين ديال l'export. ايوا مرحبا بكم والف مرحبا، شرفونا غدا ان شاء الله. هذا راه دارت لخوكم نور الدين في الخو عاوتاني، وطاير لكم هذيك 80 درهم دقه وحده مرة واحدة. مرحبا والف مرحبا، مرحبا بكم اختي، والى اللقاء البنات ان شاء الله في فيديو اخر، ومرحبا بكم معنا ان شاء الله. وكما قلت لكم كنتمنى تدعمونا ب like ديالكم وال partage، وجمعه مباركة وتصبحوا على خير.